عندما يموت الرجل أو المرأة أول ما ينسى أو أول ما يترك منه اسمه. فإن الناس إذا مات الميت وجاءوا يسألون عنه قبل أن يغسل يقولون أين الجثة، لا يقولون أين فلان. فلو قدر وسيقدر أنني مت، فإن قرابتي وأهل بيتي عندما يسألون عني في مستشفى أو في بيت لا يقولون أين صالح، وإنما سيقولون أين الجثة. فهذا يقول في الدار، هذا يقول في الغرفة، هذا يقول في الثلاجة. فأول ما يترك منك اسمك. ثم ينتقل الإنسان إلى مرحلة ثانية، يغسل ويكفن. فإذا غسل وكفن كما تركوا اسمك يتركون جسدك. فالذي يريد أن يسأل عنك لن يقول أين الجثة، ولا أن يقول أين الاسم، ولا أين فلان، وإنما يقول أين الجنازة. ينسبونك إلى الخشبة التي تحملك. يقول تبعت الجنازة، صلوا على الجنازة، أين الجنازة، قدموا الجنازة، أخروا الجنازة، هاتوا الجنازة من جهة كذا من جهة كذا. يترك بعد اسمك وجسدك، تترك بالكلية. ثم يوضع الميت في قبره، فلا يقال له بعد وضعه في القبر، لا يقال جثة. كما تركوا الاسم والجثة والخشبة يقولون ميت، مصداقا لقول الله إنك ميت وإنهم ميتون. والغاية من هذا كله حتى يسعى الإنسان في شيء باق، وهذا أعظم ما يعينك على أن تأتي الباقيات الصالحات، علمك بمصيرك، وأنك كما قال الرب جل وعلا في كتابه يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فلا بد من ملاقاة الله. جعلنا الله وإياكم ممن طال عمره وحسن عمله.